يا ربك بالك. اعطي الشعب، اعطي له 5 ميجا تدفق الانترنت، اعطي له 30 ميجا، خليه نقص له في speed test. بلاد الكعب يا ربك بالك، والله العظيم لا بلاد الكعب صح يا اخو. او هنا معاد، هاك هنا معاد. الان حتى الان في ال PC خايبه. يا ربك الحاس، القنوات، الجزيرة العربية، لبنان، بالك فلسطين، بالك غير الخردة. هذا ما كان. ما تقلقوش في les commentaires، علاش تطيحوا؟ لا تقلق. راني fucking تونس، ما كاين والو، ليك ليك لا مان، ما كاين غير الشيعة، لا لا غير الشيعة. يا ربكم بالك مازالهم سطاوالي سيدي فرج، بالك ال parasol، العياط، la crème، ايس كريم، هذوك البلايص دوروا فيهم في 1999. سبي هذاك الشعب هذا كيفاش. تطوروا يا شباب، لا تطوروا يا شباب، تطوروا شويه، زيدوا في العقل تاعكم، بالك 1 غرام ولا 2 غرام ولا حاجه خير. اي السخانه عندكم، مازالكم les climatiseurs، مازالكم د د د د د د. السلام عليكم. عليكم السلام، يا تفضل. واش خويا الامين؟ الحمد لله. واش خويا لاباس؟ خويا الامين، علاه رحت لبريطانيا؟ علاش خرجت بشيكاغو ورحت بريطانيا علاه؟ سقسي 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 الامريكان بعد يفهموك الامريكان. سقسي، روح قول الامريكان، قول لهم علاش الامين. يا ربك هذاك الشعب هذاك باك شاي رفد الجزائرية الزبية باك غير المهابل يا ربك، انا باك والله غير المهابل يا رب، كارثة عظمى يا زبي. يا باك لازم ماشي تعاود الشعب باك، لازم هذا الشعب تخبط ربو ب l'éclair بالك، ما تحلبوش كاع، تعاود كاع تخلق شعب واحد اخرى بالك، تعلموا كاع حياة، تعلموا كيفاش يبني، كيفاش كلش بالك. لا هاي كارثة قسما بالله، لا كارثة بالك. كي تشوفها كتقول الحمد لله. علاش الحمد لله يا اخو؟ ما جبتش الولاد في هذيك الجزائر، الله العلي العظيم. الحمد ربي لي العشيه باك حاجه شابه، ما عندكش ولاد في الجزائر، هذيك المليحه يا اخو. تجيب الولاد هنايا، تجيبهم هنا في l'Angleterre ولا في الامريكان، اش بيه يترباو مليح، ياكلوا مليح، يقراو bien، système شباب، système نقي. جيبهم في بلاد شابه، قانون، العداله. كي الولد الصغير تاعك، ولدك يكون يفتح عينيك، يفتح عينه على الصح. Imaginez تجيب الولاد في الجزائر. الحمد لله باك ما درتش غلطه حياتي ومانيش باك مزيه ما تزوجتش وين في الجزائر يا رب. الحمد لله يا رب. كنت تزوج كون راني كالحمار عايش تما في هذيك الجزائر، كنت تزوج كون راني حاصل في هذيك البلاد هذيك. الحمد لله يا خو، الله الحمد لله، رحمه يا ربك باك يا رب. Imaginez عندك الولاد في الجزائر كيفاش يترباو هذوك الولاد في الجزائر يا ربك. كيف هذاك الشعب برك تشوفو كيفاش موسق، تفهم بزاف حوايج خو باك، كيفاش هذاك الشعب عايش، كيفاش هذاك نايض، تفهم. الحمد ربي خو. يتربى لك مع القهويين يا الزبي، يتربى لك مع هذا الشعب. اللهم الهجرة اتناكم انتم الهجرة تاعكم، مش الهجرة احبابكم. امين صاب لاباس بيه والله الحمد لله. امين وقتاش ترجع؟ ان شاء الله من على واحد 4 قرون ولا 5 استناو تماك اخو. كي تموتوا نتوما بعد ساهل، بعد نهبطوا هنا. تفضل الشيخ كوتشينو. امين. عليكم ماشي السلام. الامان. ça va لاباس؟ امين. الحمد لله. والله الامين خويا بخير. لاباس. ça va منك مليح. الله غير بيا الامين خويا، انت ça va؟ واش راكم يا سيدي؟ ايه ça fait plaisir طلعنا مع خويا الامين. لا تفضلوا. Malgré حنا رانا في الماريكان وانت كرهت الماريكان وما تبغيش الماريكان اخويا، بصح واش راه دير؟ لا زالوا ما دوت الماريكان هذه، قلت لكم ما تطلعوش معايا تاع الماريكان، باكم ما زالهم يدوروا في بيتي قودين بالك تاع الماريكان، تقول يمسيني تقول باك عندي الرزق ثم كان خليتوهم جايين يسالوني. وين راك في لندن امين؟ عجبتك لندن امين؟ عجبتك؟ اه شابه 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 بزاف خويا. وين راك في Regent's Park ولا Edgware Road ولا Wardour Street؟ ما تفهمش كل نهار وين هذاك، كل نهار وين راني. ما تروحش برك جهة واسمو هذيك يا ربي، zone 3، zone 4، zone 5. Zone 5، zone 3، هذه zone 5 شنو zone انا؟ ريح غير تماك في zone 1، zone 2. لا لا، انا رايح ليفربول، زيد نكمل ستوكلاند، نروح مازال les zones، بس مازال مازال. مليحة، وعجبتك شوية بريطانيا؟ مليحه؟ شابه، اه مليحه. اه مليحة مليحه، surtout مع الصباح كي تنوض مع ال climat هذيك. اه بزاف، حتى la mentalité هنا، العقلية كيفاش هنا، c'est différent بزاف على les amis الامريكان. الامريكان ما عندكش كاع الوقت باك تشوف تقصر منها. شوف. غير تجري خو. الحاجة اللي نوافقك فيها، انا نقول لك كيفاش نوافقك، بريطانيا شغل les Anglais شغل يتادابطاو مع ال monde. Bien sûr. Les Anglais فيهم حاجه، par contre ال monde entier لا لا، تروح les Européens تلقاهم عندهم العنصريه، ما يقصروش معاك بزاف، بصح les Anglais cool، تادابطاو كاع مع الجناس. هذه الحاجة فاش مليحه. Friendly friend. Friendly، exactly. اما هذه الحاجة Yeah، bien sûr. هذه الحاجة كاينه في بريطانيا، في n'importe quel endroit في بريطانيا، في مانشستر، في ليستر، في ليفربول شويه، ليفربول شويه. اه ارونا مازال not visit ليفربول، so كي نشوفها ليفربول نشوف كيفاش. هي ال meilleure لندن parce que فيها les foreigners. Non، مش غير لندن، لندن كاين بلايص، كاين بزاف، لازم تعرف كيفاش تمشي، تعرف وين، كاين بزاف كبيرة الانجليز، عندك برا outside تشوف. مازال ال problème تاع في بريطانيا السكنه. وين السكنه؟ مشكل كبير في بريطانيا تاع ال white. اللي يقدرها يقدرها، ما يقدرهاش لازم يبدل، شوف كاش بلايص رخيصه. Parce que very expensive، غالية بزاف surtout لندن. ايه لندن la capitale غالية بزاف، بالك bien sûr. لندن بزاف بزاف غاليه. كيما شيكاغو، شيكاغو فاني غاليه، كاش différence بيناتهم؟ انا روماركيت انا les loyers شحال كرا من différence، ما كاش كيف كيف. اه بصح لندن غالية على الامريكان بزاف. غالية صح، في les taxes، نشوف les taxes بزاف هنا شويه. Les taxes غالية غالية على الامريكان. اباك في لندن بس تكون مليحه، ستوديو شباب، ستوديو شباب تسمى مليح، mais لازم لك تدخل 3000، 3000 pound. ايه 3000 pound، 3000. تدخل على الاقل 3000 في الشهر، parce que علاش؟ ما تقدرش، غالي بزاف ال loyer في لندن بزاف. هي كي تخرج outside لندن شوية pas mal، فاهم؟ كي تخرج شوية شوية رخيصه، بصح في لندن راك تعرف غالية بزاف. اش نقول لك، هذه هي خو هارونا. ما لا bye bye يا خلاص، عجبتك لندن، عجبتك بريطانيا، c'est bon. راني نتفرج خو، راني نشوفكم، انا نشوفو شابه pour moment، انا نشوفو. والجزائر كيفاش؟ ولا وبلادنا كيفاش؟ يا حسن يا دي هبط يرحم بابك انت، احكي لي على البلاد، احكي قوة السيد بابك البلاد هذيك ديروها قرنون ولا حاجه، ولا ديروها كش حاجه تنفع، خلاص ردوها قرنون ولا حاجه. واش لامين؟ تفضل. حاجة ولا حاجه، على بالك. تفضل حبيبنا اخو. على بالك حاجة ولا حاجه. يا رب شحال الكعبة، هاد الكعبة هادو كاع ما يتبدلوش هادو في البلاد هادو، باك تلقاهم 100 سنه، باك دير 100 حاجة في حياتك مازال كعبه كعبه اخو، مازال قاعدين باك في الفراش. هذه هي الجزائر، بلاد القرنون وخلاص، باك الفول والجلبانه وخلاص، حاجة ما تصلح يا. عباد مقودين بالك. هذوما les termes تاع العالم الثالث بالك، بنادم كيفاش يتخلق، كيفاش يزيد تماك بالك، كيفاش يهضر، كيفاش منا، كيفاش يخمم، كيفاش التفكير تاعو، كلش منا بالك. خاطرش علاش البلاد ماشي هاربه، ال système ماشي هارب، جا ال système هارب، كاو الشعب شوية مقحبن في راسو، صار système والشعب مبغل، هذاك هو ال niveau. لا تلقى الشعب بالك التفكير تاعو بسيط يا زلمة. يا شكون؟ لاباس بيه. Ouais. Ça va bien؟ آه الحمد لله. Oui. الحمد لله. تفضل. واش كيف؟ Ça va لامين. الكوكب ولا تاي الشعب بزاف، القهويين الشكوبي، هبطوا يا جدكم، ما بالكم des cannibales. تليفونات ما كان ثقافة مع الهضرة، كيفاش la communication، كيفاش ألف حاجة يا ربك. ما شعب retard في حياته يا ربك، قرون. كون غير الحكومة لا بالك بقات حاجة في الجزائر شابه، كون غير يزيدوا الحكومة لا وصاي نحو جد باباهم. هذا الشعب خليه يربوا، هذا الشعب غير تافول تخيم وخلاص، خليه يربوا يعيش زمان وخلاص. واش الفايدة الانترنت في الجزائر؟ ما عندها حتى فايده باك، ما عندهم les paiements، ما عندهم les crédit card، يا Mastercard يا فيزا، كلش مغلوق، هذا حتى l'importation مغلوق. راكم تبوا l'importation ça y est ممنوع، حوايج يجوا من الخارج. هذا ما كان انتاج محلي، انتاج جزائري وخلاص. هذا ما كرطاب بالجلد تاع الحمار، الصباط بالجلد تاع الحمار وخلاص. هذا ما كان، هذاك هو الانتاج تاعهم وخلاص. made in l'Algérie. راحهم كاع l'importation باك، راح لهم كاع هذوك الشيكولات، لا لا Snickers، Twix، لا لا باك، يهبطوا من la Suisse باك، هاكم يضربوا باك الشيكولا تاع البقرة باك، تاع الحليب هذيك باك، تاع الزمان تاع بكري هذيك، حيرضوكم كيما الاتحاد السوفيتي تاع بكري باك، كيما هكا باك، عايشين بهذوك الحليب تاع الشكاير، فهمت، الخضرة تاع البلاد هذيك تاع الزمان تاع بكري. على بالي الشعب تلقاه كاع معوج باك. ما عندكمش la matière، ما عندكمش la matière باك، ما عندكمش la matière، ما عندكمش الراس، ما عندكمش la technologie، ما عندكم والو. هذا هو، ما عندكمش حاجة اللي تقدروا تافونسو بها ولا حاجة، هذا غالب كلش من الخارج يجيكم كلش. والقرايه بلا فايده يا خويا، bien sûr. كاين المرجان زبي، هادو فاش فالحين في الجزائر، غير هذيك اسمها هذيك تاع المرجان هذيك داروا بها بعد، قالوا لهم واش قالوا لهم فرنسا، قال لهم l'importation ça y est، قودوا انتم المرجان تاعكم، حبسوا كاع استيراد بالك، بلوكاو كاع les ports بالك، قالوا لهم ما يسعقوش كاع تاعكم هذا المرجان، هذا المرجان يا ربك. ناس تخدم بالك في تيسلا، ناس تخدم في la technologie، في الدواء، la médecine، في les avions، في les pièces، منا في السما زبي المرجان. قلت لكم شعب غير ماكله وخراخو، يعني ما كان انتاج مرجان، مرجان هو يطلع الاقتصاد في الجزائر. يا اخي تمنيك يا ربكم شعب هاك اباك، اقسم بالله يا خاوتي ساعات ما عرفتش كيفاش اباك، لا تحشم بالجنسيه الجزائرية يا خاوتي، اقسم بالله لا تحشم يا خاوتي، تحشم اباك بلادك ما عندها والو اباك يا ربك. le monde كاع هارب يا ربك، le monde كاع باش يهضر بال les moyens ب la technologie. حنا باش نهضروا بالمرجان، بالحلوه، بال هذيك la crème تاع شكوبي هذيك من كبير. الالماني يهضر BMW، يهضر ب la technologie، يهضر بال Volkswagen، يهضر طالياني يهضر ب Lamborghini، ب Ferrari، l'Angleterre يهضروا ب la technologie، ب Rolls-Royce، ما يهضروا بالباتلي. سبي واش تهضر يا الجزائري؟ تقول واش عندنا مرجان، عندنا المرجان. اقسم بالله لا ضحكوا في الدنيا انتم هباكم، الله يضحكوا قسما بالله. لازم ندير واحد كرسي معاكم هكا، بدا يشوف فيكم، بدا يضحك شوية هكا. الاقتصاد في الجزائر يا باك بالمرجان هذا كيسب. بغى يجيب بغل في هذيك الجزائر باك، الله بغى يجيب بغل، الله بغى يطبع فيه بغل، الله بغى يجيب فيه بغل. تفهمش كاع مع من تهضر تماك باك، ما تفهم ما تسبيكي يا باك، تفهم تتلف لك يا ربك باك كاع كيفاش.